مرحبا بكم في الجزء الثاني لرحلتنا إلى جزيرة سقطرى. اليوم بنزور 3 مناطق ولا في الخيال: محمية دي حمري، وبعدها شجرة اللبان العريقة، وأخيرا بنختمها في سحر حمهل. حياكم الله وخليكم معنا. اليوم في اليوم الثاني من رحلتنا إلى جزيرة سقطرى، وهذا هو المكان الثاني. اليوم نحن في محمية دي حمري، المكان الجميل والأكثر من رائع. في هذا المكان بنستكشف أعماق البحار، الشعاب المرجانية، وجميع أنواع الأسماك. اليوم بتكون رحلتنا رحلة غوص خاصة إن شاء الله، خليكم معنا. حياكم الله في جمعية صون وتنمية محمية دي حمري للأحياء البحرية. هذا محمية دي حمري، جمالها وطبيعتها في الماء. فيها 80 نوع من الشعب المرجاني الموجود في المحمية، 150 نوع من الأسماك الموجودة في المحمية، ونوعين من السلاحف، و19 نوع من أبو مقص السلطانات البحرية. يعني تتميز دي حمري هي كمخزن الحقيقي للشعب المرجانية في سقطرى. لكل زائر اللي يأتي إلى دي حمري يعني استكشف جمال وطبيعة تحت الماء، يعني جمالها وطبيعتها تحت الماء. من تنين متر تبدأ تشوف مشاهدة الشعب المرجانية، الأسماك، الكائنات يعني تحت الماء. وهذا جمعية أهلية، وصفتي أنا كرئيس الجمعية. فنرحب في الزوار في المحمية. حياكم الله في دي حمري في سقطرى بشكل عام. والآن جاء وقت الغوص هنا في محمية دي حمري. بنتحرك مع الشباب إلى الداخل. تعالوا شوفوا أجمل ساحل في محمية سقطرى. مستعد للسباحة؟ مستعد 2000 ألف. أنا مستغرب أنت ليش ما نزل. نحن الآن ننزل إلى عمق البحر، فنأخذ الجماعة هذا من بولند. بولند من بولنديين غواصين يعني محترفين، عندهم شهادة إدفاس، متقدمين في الغوص. بعد الغوص هذا لازم واحد معه شهادة. نعم، أوكي. كل واحد عنده شهادة. شرفنا يا أستاذ مروان. لنا الشرف والله يا أستاذ. حياك الله. ومعك الكابتن سي محمد أحمد. So Socotra is very nice, very beautiful island. We've been to the dune, and it's amazing to see how they merge with the water. And the people are very kind. So far it's been a really nice experience. Only 2 days here, so we will see. Thank you. بصراحة المتعة والاستمتاع اللي هنا ما يصورش. والله إني أول مرة بحياتي أشوف كذا وأستمتع بصدق. إن أنا أضيق من البحر سريع. الآن لي 2 ساعة وعاد نشتي أرجع من جديد. الآن نحن في دي حمري، ودي حمري اسم مشتق من هذا القبلين يعني كما تشوف يعني. فيبدو الناس بالنسبة للسنوركلينج يعني اللي هو الغوص المبتدئ من هنا، يعني بدون الأكسجين بدون أي شيء، تبدأ من هنا يعني مبدئيا شوي فتشوف جميع الأسماك بما فيها السلحفاة. الدولافين قريبة منك بس مش كثير، يعني لازم تدخل شوية عشان تشوف بعض الأحيان. إذا جازع دلافين جازع تستمتع. أنا اسمي بوكية، اسم هولندي. درست اللغة العربية في مدرسة اللغات في مدينة لوفان في وسط بلجيكا. حياكم الله في جزيرة سقطرى في محمية دي حمري البحرية. المحمية يعني عالم تحت الماء، تحتوي على كائنات بحرية
يعني أكثر من 150 نوع من الأسماك و80 نوع من الشعب المرجانية. طبعا المحمية تمتاز بالهوات الغطس وهوات السنوركل. ففي المحمية يوجد فيها مركز غطس متكامل، يعني جميع المعدات سواء بالسكوبا دايفنج زي التانكس والبي سي دي والريجريترز مع المدرب حق الخوص. أقرب المحميات يعني الموجودة في سقطرى للعاصمة حديبة، بحيث يسهل الوصول إليها. حياكم. مال الطعام. البقالة هذه غريبة جدا، صاحب البقالة خارج والزبائن داخل يشتروا. كيف؟ ما فيش قاد ما فيش قاعد. شوفوا درجة الأمان هنا، الزبائن يدخلوا يشتروا نفسهم ويخرجوا. ما في سوبر ماركت. لما عمرك حال اسف جدا. كيف حالك؟ أمورك طيبة؟ تمام بخير. هاي أمورك طيبة؟ ما خلصنا البرنامج الصباحي إلى محمية دي حمري، الآن انتقلنا إلى وادي قرية، المكان الثاني بنفس اليوم. نحن الآن في الحلقة الثانية بنفس اليوم انتقلنا إلى وادي قرية. المكان هذا إن شاء الله بننبسط فيه وبنتغدى ثم ننتقل إلى المكان الثالث. إيش المكان الثالث؟ خليكم معنا. مرحبا، على عيني وراسنا. والآن نحن في منطقتنا الثالثة في رحلتنا لليوم، منطقة اسمها حمهل، والمكان هذا يتميز فيه شجرة اللبان. وللعلم شجرة اللبان موجودة 25 شجرة أو نوع حول العالم، ولكن جزيرة سقطرى تتميز ب11 نوع ليس موجود في أي مكان بالعالم إلا في هذه الجزيرة الجميلة. ومنطقة حمهل الذي نحن فيها اليوم تتميز بشجرتين مشهورات جدا، شجرة الألينجاتا وهي الشجرة الأشهر في هذا المكان، وشجرة اللبان الأخرى سقطرانا والتي تنتشر بكثرة على قلنسية. هذه من الأحجار النادرة في جزيرة سقطرى. أتوقع أنها تكون أحجار نيزك لأنها شكلها ثقيلة جدا معدنية، فلو واحد اختبرها بالمغناطيس ربما يجد أنها ثقيلة. يعني شوف قوية جدا، قوية صلبة بشكل ما توقعش، وثقلها ثقيل. لبان الاثنين ب2000 ولا حبة؟ حبة ب2000. وهذا؟ لبان ايه بكم؟ 2000. وهذا عندي. لبان لبان. خلاص انت معك. هون 1 2 3 4 5. اللي هو اللبان. نعم هذا كما أهم حاجة. صورنا في شجرة مواقف اللبان. سابقة، يعني شجرة نعم. اللبان هذه هي الآن بعد الإنتاج يعني قادوا جاهز. وهذه شجرة اللبان، اللبان السقطري يعتبر من أشهر الأشياء هنا في الجزيرة. جميل. المكان مميز جدا. ليش؟ لأنه في بركة مطلع على البحر. وصلنا الآن إلى محمية حمهل شرق الجزيرة، المكان الساحر. So while I was passing by, these trees right here caught my attention for a reason. They resemble a family members that surround each other for protection. Protection from what? From these writings on them. Why would you come from far away from the other side of the world and come and blemish these trees that
only found on this island. سبحان الله، شوف بالمكان هذا يعيش السلطعون اللي هو سرطان البحر في مياه عذبة، وهذا الشيء مش موجود إلا في سقطرى. سبحان الله. سبحان الله، كل سنة المكان هذا يكون فيه سائلة قوية، ولكن السنة هذه ما فيش سائلة قوية هنا. ولو تلاحظوا التجويف الصخري عجيب وغريب، ألوان صخرية وألوان سوداء مع برتقالي. والمكان اللي احنا الآن بنروحه هي تبع منطقة حمهل، واللي فيه بركة للسباحة جميلة جدا مطلة على البحر العربي. ليش البحر العربي؟ لأن احنا الآن في شرق الجزيرة، وهذا المكان مطل على البحر العربي. طبعا يا مروان، المكان هذا طريقين، طريق من فوق يعني السيارة تصل إلى فوق، الطريق الثاني وهو الطريق الممتع والذي هو بعيد. الهاكينج يحبون السياح انهم يمشوا رجل من تحت من عرعر. حاليا نحن في بركة حمهل، والمكان هذا جميل جدا، والأجمل من هذا أنك تشوف البحر العربي في الأسفل. نحن الآن في شرق الجزيرة، وعشان كذا البحر العربي ظاهر أمامكم، وهذه الرقعة الخضراء الجميلة جدا. مشهد خيالي والله العظيم، إنه مشهد جميل جدا جدا، لم ترى عيني مثل هذا المشهد أبدا. انظروا مع الأشجار الجميلة هنا في سوق طراء. حالياً بنخيم بهذا المكان لليلتنا الثالثة في جزيرة سقطرى. هنا وصلنا إلى نهاية حلقتنا الثانية من جزيرة سقطرى، جزيرة الأحلام. انتظرونا في الحلقة الثالثة وترقبوا المفاجآت القادمة. وأنا مروان، سلام.